يا أهلا وسهلا فيكم، مرحبا بالفيديو. بنناقش بهالفيديو الباينانس ابلكيشن وكيفية استخدامه للمبتدئين بهذه العملات الرقمية. هذا الفيديو مش تشجيع على التجارة بالعملات الرقمية ولا هي استشارة مالية. أنت مسؤول عن اختيارك وعن قرارك. ونبدأ بالفيديو. بعد دخولك على باينانس باليوزر نيم والباسورد تبعك، هاي هي الواجهة الرئيسية اللي بتشوفها عادة. بيكون عندك معلومات عامة أو خدمات معينة موجودة عليها. نتكلم على الشغلات المهمة للمبتدئين فقط، ما راح ندخل بتفاصيل أكبر. عندنا اللي هي حيكون في عندنا مثلا إذا شفت أسعار العملات بتبين عندك الشغلات الحالية الهوت، الشغلات اللي هي حاليا بالسوق، مولع السوق زي ما تقول. وفي شغلات اللي هي قاعدة تكسب أو يرتفع سعرها، والشغلات اللي قاعدة تخسر. هاي معلومات عامة فقط. وفي عندنا حاجة اللي هتهمنا الكريدت كارد والديبت كارد. لكن قبل ما أدخل بهاي التفاصيل، يفضل إنك تدخل أول شيء على البروفايل اللي عندك. في عندنا شغلتين لازم تتأكد منهم، اللي هم السكيورتي، الأمان. عندك بيكون عندك 4 أنواع من ضمان السكيورتي. عندك الجوجل اثنتيكيتر، هذا برنامج راح تنزله لحاله، راح يعمل لك اثنتيكيشن كل ما تدخل أو لما تدخل أو تعمل عمليات إيداع أو سحب، راح يطلب منك رقم عشوائي يطلع من هذا البرنامج. وفي عندك SMS طبعا، انك تربط موبايلك وتربط الايميل مالك، اللي هو راح يعطيك زي ما تقول قوة حماية اكبر للدخول للبرنامج او العمليات اللي حتصير في البرنامج. ممكن تحط حتى تاتش اي دي او باتن حسب الجهاز نفسه، في حال انه ما يشتغل يطلب منك البصمة. بس هاي شغلات تعطيك زيادة في الحماية للجهاز نفسه. عندنا شغلات مثلا رئيسية في الاعدادات. في شغلة اللي هي عندك شغلتين اللي هي العملات. ايش العملة اللي حابب تحطها انت في البرنامج اللي على اساسها هو يقارن لك الاسعار، او الدفع. انت كيف دفعتك او عملتك الرئيسية موجودة اللي حابب تستخدمها في هذا البرنامج. انا حاطه حاليا على USD. خلينا نشوف مثلا هاي الشغلات بالاعدادات اللي هي بصفة عامة. هاي حاليا في الهوم. عندك في عندنا حاجة في الماركت. هنا بيعطيك إذا أنت حاط مفضلة لعملات معينة تقدر تضيفها هنا وتضيف شيء معين من عندك. أو مثلا هذول طبعا كله سبوت هي بيكون الأسعار الحالية في الوقت الحالي أنت قاعد تشيكه، هيعطيك السعر الحالي للعملة. وبيعطيك طبعا حسب كل عملة حتى كرنسيز اللي هي USD اللي انت حاط عليها العملة، بيعطيك البيتكوين ضد الكرنسي USD والإثيريوم وغيره. في حال الحين ندخل في التريد هنا تقدر تعمل أكثر من عملية، اللي هي تقدر تعمل ديبوزيت اللي هي عن طريق البنك. ممكن تحول عملات للموقع أو البرنامج هذا عشان تستخدمه في الشراء، أو تشتري عن طريق البطاقات، بطاقة فيزا أو ماستر. وشو حاب تشتري بالضبط تختار وتحسب بالضبط كم بدك تشتري، على أساس إنه بيحسب لك إياهم بالتحويل والعملات والفيز اللي حياخدوها منك. في عندنا شغلات اللي هي سبوت، وفي عندك كونفرت. إذا عندك أي عملات حالية حاب تحولها لعملة ثانية تقدر تحولها عن طريق هذا الكونفرشن، هذا التحويل ببساطة. عندك السبوت ممكن تشتري هني حسب أو تبيع حتى حسب سعر السوق. حاليا هذا سعر البيتكوين. أنت مثلا حبيت تشتري بيتكوين لما يكون سعره مثلا خلينا نقول 40,000، قديش الأماونت اللي حاب تشتري فيه مثلا البيتكوين؟ بغض النظر حسب الأماونت اللي أنت بتحتاجه هنا. فهو لما أنت هتحط التريد هذا راح بس يفعله أو راح يشتري البيتكوين هذا في حال وصل السعر لل40,000.
ما وصل حيضلوا ينتظر في الفان تحت بالاوبن اوردر تحت لين يصير عندك السعر بهذا النتيجه. هذا اذا حاب تشتري في حال سعر معين، بس اذا خليت السعر مثل ما هو راح يشتري فورا. فدير بالك. هون نفس الشيء على البيع، اذا وصل مثلا سعر معين راح يبيع لك، وكم عدد البيتكوين راح تبيعها لما يوصل السعر الفلاني هذا اللي انت حاطه هنا. احنا غطينا هاي المساحه، خلينا ندخل على الوالت. هاي حتكون فيها ايش؟ حتكون فيها العملات. هندخل من الاوفريو كامل، بيعطيك البورتفوليو تبعك كامل، شو عندك حاليا عملات او قيمتها بمعادلة طبعا البيتكوين. في الشاشة الثانية حتهمك اللي هي سبوت، العملات المتواجدة عندك حاليا واسعارها. ممكن تعمل على اساسها ديبوزيت، ودرو، او تحويل. هاي العملات موجودة عندي حاليا وهي قيمتها بالدولار. في عندك الشغلات اللي هي اسمها ايرن انا حاط حاليا كم عملة عندي في ان انا اطلع منها ارباح او فوائد يوميا. هاي بعتبر حاطها تحت الفلكسبل، فبتعطيني كل يوم فوائد او ارباح معينة واقدر اسحبها باي وقت. على اساس هذا الموضوع ممكن احنا ندخل عشان اشرح لكم عنه اكثر. هذا ممكن تستفيد منه في باينانس، انه بيعطيك ميزة اللي هي السيفنج. تقدر على اساسها تختار فلكسبل، مرن، او لوكت، او مثلا مسكر لمده معينه. فلكسبل ممكن تختار اي عمله من هنا واللي عندك وتشترك فيها وتحطها عندهم في السيفنج. اللوكت حيكون عندك حسب هاي عمله عندك 15 يوم، عندك هاي مثلا عندك 30 يوم ل 60 يوم. حيضلها الاماونت هذا حياخذون منك العمله هذه وحيخلوها عندهم ل 60 يوم، وتحصل منها ارباح ل 60 يوم. وبعد 60 يوم راح يصير اوتو ريدمشن، راح تنزل عندك في السبوت اماونت. هذا باختصار السيفنج. طريقه السيفنج عندهم هاي موجوده فقط في باينانس، ما شفتها في مكان ثاني. في طبعا اذا حبيت انت تسحب، خلينا نرجع للسحب. اذا حبيت تسحب عمله من العملات اللي عندك بودرو، اذا انت حابب تسحب مثلا ايثيريوم، هذا لازم تعطيهم العنوان موجود عندك، وين اي والت راح تسحب عليها، وشو الشبكه اللي حتسحب عليها، والاماونت. وعلى اساسه هم بياخذوا عمله. طبعا ايش في عموله بياخذوها هم طبعا باينانس. نفس الشيء اذا انت حبيت تعمل ديبوزيت، تختار مثلا ابي بيتكوين، راح لازم تختار طبعا العمله الصح. على اساسها بيعطيك عنوان للبيتكوين اللي هذه الوالت اللي انت تحطها في الوالت الثانيه او المكان الثاني اللي حتحول منه، وتحط هذا العنوان اساس يوصلك على الوالت الصح او العمله الصح. اذا خربطت في العمله، اخترت ايثيريوم بدل بيتكوين، راح ترجع مكان غلط او ما راح توصل لك على المحفظه الصح. وزي ما شفتوا الموضوع كان بسيط، فقط امور بسيطه واستخدام بسيط للمبتدئين. اذا حبيتوا او عندكم استفسارات اخرى اعطوني اياها بخانه الوصف تحت في التعليقات. وشكرا جدا لمتابعتكم، ونشوفكم في فيديو قادم. سلام.